هكا. ايه قلت لك اسمع، قلت لك دروك هما يسمى كي كان بالماضي فيها هضروا صح، حنا ما جينا حتى مع واحد. بالماضي كي كان فيها، كي كان يقول لكم بلي ودي افريقيا راهم يديروا لنا les arbitres مختومين. غروب كتيرة. اي. الله اكبر، الله اكبر. اسمع. كي كان بالماضي يقول لهم افريقيا les arbitres راهم مخدومين وكاع. قالوا له انت راك تخرف وفاشل وكاع. راك تخلط لنا. ايه، دوك هما رجعوا يهضروا الهضره اللي كان يقول فيها، رجعوا لهضرته. يسماكم حاسبين بلي الشعب يجي معاكم ولا كيف؟ ايه، كيما خسرتها هاد خسرت لها والديها، الشعب دروك يجيبها موراك. والله ما طاق. والله ما طاقوا. حنا l'équipe nationale تتسقم شي هي نقلعوهم هذو باذن الله. سلام كي يقلعوا. سي وليد صادي لازم يحط الاستقاله، انا بنحبس الفيديو دروك. صراحه. سموك تحط الاستقاله سي وليد صادي، فاشل. فاشل، انسان فاشل، ما جبتلناش الاضافه خويا. فاشل ذريع. بغيت تقلع بالماضي، قلعتو قبل Coupe d'Afrique، خرجت premier tour خويا، استعرفش بيك انا، انت وبالماضي تحملوا المسؤوليه، تروح انت وياه. انا normalement هو وياه. روحوا في زوج، يروحوا كاع بيهم بالماضي بالمديريه التقنيه. رابح سعدان من 80 مازال ثم. شاب يجيب رابح سعدان يرحم باباكم يقولوا لي اي. راس رابح سعدان شاب يجيب اضافه l'équipe nationale. يجيب الشهر. شاب يجيب. اللي طاب جلالو قول لي حاجه. شا يجيب اقسم بالله ما كان والو. مالك اداره هاويه الاتحاديه اللي جاتها شا يديرها؟ تبع لي بجماعه الهدافه يرايو عليه. اداره فاشله. والله لا يرايو عليه الهداف مالك. هذه حاجه باينه. يرايو عليه يقولوا له شدير شدير. خربينا البيع والشراء ولا خير ربي. هو قالوا جيت نحارب الفساد. جيت تحارب الفساد، جاي يحارب الفساد يقلع المدرب. المدرب تاع المنتخب الوطني بعد ما زاد دار والو. او دير لنا التحقيقات على مباراة تاع بن عكنون اتحاد العاصمة. دير. شكون اللي يديرها؟ دير تحقيقات، دير شو، دير تحقيقات من تحت شاشرة في واد سوف مع البيض. دير. ما يديرهاش دي. جبد لنا. ما يقدرش، ما يقدرش. ما يقدرش. ما يقدرش يقلعوه، هذوك هما اللي داروه. ما يقدرش. هذوك وارين عليه، ما يقدرش يدور بهم. هما الشعب، هما المهم لا يهم الشعب. لا يهم الشعب. الشعب ساهل، الشعب هما بيكذبوا عليه. يطلقوا في التلفزيون تحت. تلفزيون كذبه، الشعب يامن يخرج يجري. ماشي انا نامن. لا بصح اللي فايق والله ما يخرج. انا والله ما نامن. انا شوف، انا كي هو كيقول هاك انا نفهم هاك. هاني نقول لك. انت دائما تشوف التلفزيون غير يقول هاك انت فهمها بالمقلوب، باينه بلي كذبه. كذبوا direct. كذبوا دوك راهم جايبينها بحال قال لك الاتحاد الافريقي كيف يسمح للمغرب يلعب بالخريطه. وافريقيا مخطوفه وكاع. لا افريقيا لاباس بها خويا. لعب لي البالو. لعب لي البالو في ال terrain خويا، ما تقول لي لا افريقيا لا يحزنون. Coupe d'Afrique الجايه تخرج premier tour تلقى راسك، تسمعش بيك. ما هذوك مش اذر كاع. تقول لي لا، ما تقول لي لا افريقيا مخطوفه لا والو. انا والله تبان لي موم اذر. لا لا، يوجدوا من دوك شنو يديروا؟ راهم يوجدوا افريقيا مخطوفه، الكاف احمد تي باكي يطيحوا premier tour. قال لا غالب، حقرونا و les arbitres جاو ضدنا والفارو طلعوا حبط. يا وديك ساي فوتها علينا بالماضي بالفارو كاع، انتم بتعاودوا لنا نفس الفيلم. نقعدوا غير مع الفار حنايا والله هرو كاع بزاف. جيب لي style de jeu، système de jeu خويا. ربحنا في اوغندا système de jeu ما كاش. ورا système de jeu اللي كنت تهضر عليها الشيخ. كان يقول لك système de jeu ما كاش. بالماضي كان يربح ب5. système de jeu قال لك ما كاش. معليش ثم جيتو خسرنا و système de jeu ما كاش. ثانيا كي تغلب في اوغندا غلبت ما كاش système de jeu خويا. صنع لي طريقه لعب انايا، كاش طريقه لعب ما كاينه والو. ونتمنى من الشعب، باغي الشعب اللي باغي الشعب انا الرجاله يوقفوا مع الحقيقه. ما تامنش تلفزيون، ما تامنش تلفزيون كذاب. هذاك هو اللي قال عليه النبي صلى الله عليه وسلم: لا زال الكذاب يكذب ويتحرى الكذب حتى يبعث يوم القيامة كذاب. والسلام عليكم.